بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به. تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبهتان والمعاصي كلها. أسلمت وآمنت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به. تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبهتان والمعاصي كلها. أسلمت وآمنت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. أسلمت وآمنت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله.